بسوي لوحة جديدة كيوت بالألوان المائية. سويت هالسكتش الكيوت، يلا نبدي تلوين. باخذ هاللون وببدي ألون الأرانب. خليت شوي سبيسز فاضية عشان أخلي فيها ماي. الحين نفس اللون بحطه هنا، بحدد هنا بالرصاصي، وداخل بحط ماي. هنا بحط أزرق. الحين باخذ أخضر بحطه في الماي، بحط عليه بحري. اللون اللي طلع بالماي باخده وبلون هالسبيس. قلم 0.05 حدد وبرسم ديتيلز الأرانب. شوفوا الأرانب شلون صاروا حلوين كيوت.